ايطا من الصباح ملوحه دياك كتجمعي هاد العواد مازال ما باش يساليو. وشغلك انت، سوقك، كتساليهم ليا، كتجمعيهم ليا، كتشعلي بهم حمامكم، كتشعلي بهم خبازكم. ويلي بتاكليني، بسم الله عليك، الله الا قالتي حمامكم. باينة كتسنى ولد الشيخ على الزينه. وانت على خوالد من الدار، حتى هي ولات تهضر على سيادها، على ولد الشيخ، تبارك الله. ايوا نقول لك حبيبتي واحد جوج كلمات، الا انت مع ولد الشيخ انا مع ولد الخباز، كناكل الخبز تيخرج ليا من ودنيا. ولد الشيخ قارنيتيه مع ولد الخباز، واش وجهك هذا ولا كفاك؟ في ولد الخباز وراجل جا خطبني، ما داني سواقي، ما داني النواله، ما داني تحت الشجر. هاد ولد الخباز اللي كتهضري عليه جا خطب فيك، جا عند باك، جا عند امك، جا دوا معاك انت وقال لك انا غادي نخطب فيك غير نواك. ايوا نوضي فيقي، راه باه خطب لي بنت تاجر سليمان وحلالي هاد العوينات. عاوي اجي انت خاطبه ولد الشيخ الزين والهمه، وقفي معايا. يا كاينتيني النواله. لا ضحكي عليا، ضحكي عليا اختي، ضحكي عليا. ايوا انت اللي ولد الخباز ومازال تتعناي. لا، لا. بيه لا عام هو يختار في الاخر بنت المختار. ايوا خليك يضحك عليك، ما يديك لا النواله ما.